السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خاوتنا وحبابنا وصحابنا، تحية طيبة مني ليكم. كاينة واحد الفائدة برك حبيت نمررها ليكم ليه ليه، يعني على السريع على السريع. شوفوا، كاين هذا niveau laser راني نخدمهم وكاع والاخر. كاين niveau كيما هذا مثلا، عندك niveau كيما هذا، دير له هذه العفسه، هذو اللي يجوا في البيبان تاع الطوموبيلات، هم يتباعوا، هم اللي كيتباعوا باش يكون anti-choc، يعني كيطيح ولا تجي فيها éponge. هادو مدورين هادو، هام ليك هاليك جات هاي كتلصقها هنايا، هذه ها كتلصقها هنايا. ها دير له وين حبيت، دير له هنايا ثلاثة، واحدة من، واحدة من، واحدة من، دير له واحدة هنايا، دير له واحدة هكذا، هاي كاينة واحدة هنايا، زيد له واحدة هنا، ولا دير له هذه الثانية لاصقة هنايا، دير له واحدة هنايا، واحدة هنايا، واحدة هنايا، باش كي يطيح ما يتكسرلكش في هذو les cages هذو. ها هاي ليك، تحب دير له واحدة هنايا ثاني باش كي يطيح لك ولا ما يصرى له والو. هاي يعني تكون anti-choc. شوف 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 ليه ليه، ها ها السريع، هاي ها ها زيد له واحدة هنايا. ها هذه راني نحيتها كتلصقها هنايا. هاي لك هاي لك، كي طيح سما تطيح تضرب لهنا éponge ولا هنا ولا هاي. السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكون الفايدة هذه تفيدكم إن شاء الله. هاي السلام عليكم. واحدة هنا وواحدة هنا.